السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله ده الفيديو الثاني من سلسلة الحق المبين. بنجاوب على شوية أسئلة كده منتشرة ما بين الشباب وأسئلة مهمة جدا. نخش في الموضوع على طول. السؤال بتاع النهاردة هو ليه ربنا خلقنا طول ما كده ربنا يعرف مصيرنا ايه في الآخر؟ عشان بس أقول السؤال صح. ليه ربنا خلقنا طول ما كده عارف إن احنا هنخش النار أو الجنة؟ هو يخلقنا ليه أصلا؟ ده سؤال النهاردة وبإذن الله هنجاوب عليه في الفيديو ده. حبيب أخوك. أول حاجة عشان نفهموها، في فرق ما بين الإجبار والعلم. عشان بس نفرق أهي، ده الإجبار وده العلم، لازم نفرق ما بينهم. يعني ربنا عارف المستقبل، ربنا عارف المستقبل، بس مش معنى كده إن هو بيجبرك أنت تعمل إيه. يعني الإنسان مخير فيما اختاره الله له. يعني ايه؟ ربنا مديك مساحه كده يعني انا هختار الاعمال الخيريه واعمال الشر مثلا. انت بتختار حاجه منهم باختيارك انت، لكن ربنا مش بيجبرك على حاجه. ربنا اداك الاختيارات، قال لك خد ده جنه وده نار، انت بتختار في الاخر. هضرب لك مثال زي المدرس اللي بيعمل امتحان. المدرس اللي بيعمل امتحان عارف ان في طالب فاشل هيسقط، وعارف ان في طالب يعني شاطر هينجح. هل ده معناه ان هو اجبر الساقط دوت اللي هو يسقط، او ده معناه ان هو اجبر الناجح دوت اللي هو ينجح في الامتحان؟ ابدا. عمل الامتحان وعارف مين هيعمل ايه وعارف مين هيعمل ايه، ولله المثل الاعلى. نزلنا الارض وادانا الاختيارات، تمام كده، الاختيار الخير والاختيار الشر احنا بنختاره، لكن ربنا ما بيجبرناش على حاجه. زي ما قلت لك المدرس بيعمل امتحان، فلما المدرس يعمل الامتحان دوت هو ما اجبرش حد، بس هو عارف مين اللي هيسقط وعارف مين اللي هينجح. يبقى ده العلم مش الاجبار. الاجبار اللي هو مثلا يعمل امتحان وبعد كده بقى ايه، ما يكونش مدي مثلا الطالب الكسلان ده، ما يدوهوش مثلا درس، ما يدوش درس المدرسه اللي هو اداه للطالب الناجح. في تفرقه يعني، هو بيفرق يعني، لكن لا ابدا دوت ما حصلش. قلت لك لله المثل الاعلى. الله عز وجل ادانا الاختيارات اللي احنا نختار، وادانا كل واحد فينا ادانا الحاجات اللي احنا نقدر نختار بيها، العين والبصر والاذن والعقل وكل. قال الله عز وجل في سوره الملك: الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور. بلدي كده يعني حياتنا اختبار، احنا اللي بنختار يا خير يا شر، ما بيجبرناش على حاجه. بالعكس ربنا مديك الاختيار. الانسان مخير ليس مسير. المسألة ديت فيها تفصيل هنبقى نقولها بعدين يعني، بس عامة عام كده الإنسان مخير ليس مسير، واللي يقول غير كده يبقى مش فاهم. النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. يعني اللي عايز الخير هيتيسر ليه الخير، اللي عايز الخير في اختيار اهو، اللي عايز الخير هيتيسر الخير، واللي عايز الشر فلا يلومن الا نفسه. وجودنا في الحياه يا حبيبي اخوك مش عبث، وجودنا في الحياه مش عبث كده وخلاص، لا، ده ليه هدف، ليه هدف تفرقه ما بين المؤمنين والكافرين، اراد الشر ومن اراد الخير. قال الله عز وجل: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. فمن شاء، اللي عايز حاجه يعملها، هو هيتحاسب على اللي عمله. والله انا كنت عايز بس اقول الجمله ديت، يعني انا مش اهل ان انا مثلا ان انا اقف وابقى عالم ولا انا اتكلم في فيديوهات وكده، بس انا بحاول والله ان انا يعني اجاوب على الاسئله ديت كده بحد علمي الذي لا قيمه له يعني. باذن الله حبيب اخوك دي مش نهايه، ده سؤال من اسئله كتيره قوي هنجاوب عليها باذن الله في السلسله اللي احنا ماشيين فيها دي. فلو عندك حاجه عايز تسمع اجابه ليها فاتمنى منك ان انت تنزل تكتبها في التعليقات، عشان ده بيفيدني قبل ما بيفيد حد. تمام كده؟ بس كده، سلام.